رجع جديد مع السوبر مالك. النهارده بناكل لبان الحمد. يلا نفتح اللبانه. يلا. دي اختي حلوله. انا مش عايزه حالة خايفه قوي، حالة خايفه موت، حالة خايفه موت، مش قوي. يلا يلا. ايه قشة. يا حمد قوي يا جماعه. طعمها ايه؟ حمد موت، انصحكم ما تجربوهاش. يا لهوي، يقعدوا يمصوها تسكر. ايه ده؟ اللي هو مصوها هتسكر. سلام. سلام. باي باي. باي.